السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض سليبر كروشيه بغرزة شكلها حلو جدا وسهل جدا في شغل. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو لبس مقاس 37 38 ونوع الخيط هيمالايا افريدي، واشتغلت بإبرة مقاس 2.5 الألواني. لو انت كبرتي مقاس الإبرة واشتغلتي بإبرة مقاس 3 هيزيد معاكي المقاس ويلبس مقاس 39 40. وبرضو احنا شغالين مع بعض في الفيديو هقولك ازاي تكبري المقاس. دلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ السليبر. وقبل ما نبدأ لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ السليبر. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليها. السطر الأول بدايته بترتفعي سلسلتين 1 2، ودول سلسلتين ارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. تشتغلي 13 عمود بلفة، فبتشتغلي كده عمود 2 3 وهتكمليهم لحد ما يبقى عندك 13 عمود بلفة. انا كده كملتهم 13 عمود بلفة. عندنا اول السطر ارتفاع سلسلتين و13 عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. يبقى السطر الاول عندنا ارتفاع سلسلتين زائد 13 عمود بلفة. اخر السطر بنقفل على العمود. احنا عندنا ارتفاع السلسلتين دول مش بيتحسبوا عمود، فلما بنقفل على العمود. تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفه اللي عليه. بعد كده بتضيقي حلقه البدايه تمام، وبتقفلي كده الخيط تحت الشغل عشان يبقى متين معاكي، وبعد كده بتقصي. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين ودول مش بيتحسبوا معانا عمود، فهنبدأ من على أول عمود. هتشتغلي على أول عمود عمودين، 1 2، يعني بنزود على العمود وبنشتغل عليه عمودين، وده اللي هيتكرر معاكي طول السطر. على كل عمود من ال13 بتشتغلي عمودين، 1 2. هتكرري كده لحد آخر السطر، على كل عمود بتشتغلي عمودين. آخر السطر التاني بتقفلي بمنزلقة على أول عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين ودايما بنقفل على أول عمود. وكده السطر التاني عندنا فيه ارتفاع سلسلتين زائد 26 عمود بلفة، يعني زاد عدد الأعمدة الضعف. السطر التالت بدايته بترتفعي سلسلتين، وهنشتغل على أول عمود عمود، وعلى التاني عمود، وبنزود على التالت هنشتغل عليه عمودين، 1 2. وهو ده اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر. بنشتغل عمودين، على كل عمود عمود، وعلى العمود التالت بتشتغلي عمودين. فهتشتغلي كده عمود، وعلى العمود اللي بعده عمود، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمودين، 1 2. هيمشي معاك السطر كله بنفس الطريقة، عمود عمود وعمودين. آخر السطر التالت هيبقى عندك على عمودين على كل عمود عمود تمام. وآخر السطر بتقفلي بمنزلقة على العمود. والسطر التالت عندنا فيه ارتفاع سلسلتين زائد 34 عمود. السطر الرابع بترتفعي سلسلتين، وهنشتغل بنفس طريقة التزايد بتاعت السطر التالت. هتشتغلي على أول عمودين على كل عمود عمود، 1 2. وعلى التالت بتزودي وبتشتغلي عمودين، 1 2. هيمشي معاك السطر كله بنفس الطريقة، عمودين على كل عمود عمود، وعلى العمود التالت بتزودي وبتشتغلي عمودين، 1 2. وهتكرري بنفس الطريقة كده لحد آخر السطر. آخر السطر الرابع بعد ما كررتي هيبقى عندك في آخر السطر عمودين على عمود، وعلى آخر عمود عمود واحد بس. هتقفلي بمنزلقة على أول عمود. وهنا عدد الأعمدة في السطر الرابع ارتفاع سلسلتين زائد 45 عمود بلفة. أنا هنا هوقف التزايد وهشتغل السطر كله عبارة عن أعمدة. المقاس اللي بشتغله معاكي في الفيديو يلبس مقاس 37 38
ومقاس الإبرة 2.5. لو انت شغالة بإبرة مقاس أكبر فالمقاس هيلبس معاكي 38 39 ويوصل ل40، يعني لو شغالة بإبرة مقاس 3 مثلا. تمام. أما لو شغالة زي كده وعايزة تكبري المقاس فانت هتقيسي كده. تمام. انا عندي كده عرض القدم ده، كده عرض القدم، والسطر الجاي هيتظبط معايا وهيجيب ال9 سنتي. عرض القدم اللي مقاس يلبس 37 38 بيبقى 9 سنتي، وكل ما بيزيد المقاس بيزيد حوالي ملالي كده، يعني لما بيزيد لحد 39 بيبقى 9 سنتي ونص، ولما بيزيد بقى لحد 40 41 بيبقى 10 سنتي. فانت لو شغاله كده ولقيتي ده 9 سنتي يبقى هيلبس معاكي مقاس 37 38. لقيتي بقى عايزه تكبري المقاس، تمام، فبتيجي بقى في السطر الجاي انا هشتغله كله عباره عن اعمده، على كل عمود انت ممكن تزودي عمودين او 4 حسب المقاس. يعني لو شغاله 39 هتزودي عمودين، ولو شغاله مقاس 40 41 بتزودي 4 اعمده. تمام. او بتزودي لحد ما تقيسي كده بالطريقه اللي انا قستها يطلع عندك الجزء ده كده اللي هو عرض القدم 10 سنتي. هنشتغل بقى انا السطر اللي جاي ده كله اللي هو الخامس عباره عن اعمده، على كل عمود وانت زي ما قلت لك كده هتزودي لو انت عايزه مقاس اكبر. هتكملي كده بنفس الطريقه، لو انت شغاله مقاس اكبر هتزودي، ولو شغاله زيي هتشتغلي على كل عمود. انا كده اشتغلت السطر كله عباره عن اعمده، فبقى عندي السطر عباره عن ارتفاع سلسلتين زائد 45 عمود. السطر اللي جاي هنبدا في الغرزه، فانا كده اشتغلت 5 سطور، 1 2 3 4 5. السطر اللي جاي هنبدا نشتغل في الغرزه، والغرزه هنا تكرار لسطرين، سطر بلون فاتح وسطر بلون غامق، وانت هنا ممكن تعملي كله بلون واحد او بلونين زي ما انت عايزه. فاحنا دلوقتي هنغير اللون عشان نشتغل باللون الفاتح. اول حاجه هتعملي ايه؟ هتدخلي كده وتقفلي بمنزلقة على العمود وتسحبي الخيط. تمام. احنا هنا بقى هنغير اللون بالطريقة دي عشان خاطر ما يبقاش فيه خط كده باين فرق ما بين اللون واللون اللي بعده لما بنيجي نشتغل باللون الجديد. هتعدي الخيط بالطريقة دي كده. تمام. كده احنا ثبتنا الشغل، وكده احنا لما هنشتغل هيطلع معانا بقى السطر بدايته كده اللون كل واحد مفيش حتت خيط باينة فيه باللون التاني. ده كده شكل الغرزة تكرار لسطرين، 1 2، سطر فاتح وسطر غامق. عايزة تشتغلي كله بنفس اللون زي ما انت عايزة. انا عندي عدد الاعمدة 45 عمود بلفة. تمام. الغرزة بنشتغلها كده في النص، تمام، على 13 عمود. فانت هتعملي ايه؟ هتطرحي ال 13 من ال 45. انا عندي ال 45 ناقص 13 فهيطلع عندي 32 عمود. هقسم ال 32 دول على 2 هيطلعوا 16. هشتغل في الاول 16 عمود، وبعد كده اشتغل الغرزة، وبعد كده اشتغل ال 16 عمود. هيبقى عندي في الاول عدد الاعمدة هو اللي في الاخر. انت بقى لو عدد الاعمدة عندك اكتر فهتشتغلي بنفس الطريقة كده. الأول هتطرحي 13 عمود من عدد الأعمدة اللي عندك، وبعد كده تقسمي الناتج على 2، والناتج ده بقى اللي هيطلع لك هتشتغلي عدد الأعمدة في الأول وبعدين الغرزة وبعدين العدد نتيجة الطرح الرقم التاني. تمام. يعني لو طلع لك مثلا 20 بتشتغلي في الأول 20 عمود وفي الآخر 20 عمود بعد الغرزة. أنا هنا دلوقتي هركب اللون، فانت هنا هتعملي عقدة البداية في اللون الفاتح. اما بقى لو انت مش هتركبي لون جديد هتشتغلي وترتفعي السلسلتين وتشتغلي الاعمده عادي. لما بنيجي بقى نركب عقده البدايه بندخلها تحت المنزلقه، تجيبي اللون ده كده بالطريقه دي وتسحبي بقى في الاول خالص. هنسحب عقده البدايه، وكده احنا دخلنا عقده البدايه تحت المنزلقه. ودايما لما بنقفل السطر بندخل كده، لما بنبدا السطر الجديد بنسحب الخيط من تحت المنزلقه اللي هي فوق السلسلتين. هترتفعي سلسلتين، وانا قلت لك ان احنا هنشتغل 16 عمود. هتشتغلي كده على اول عمود عمود، وعلى التاني عمود كده عمودين، كده 3 4 5. انا المفروض هشتغل 16 عمود، بس انا هنا هزود عمود عشان انا عايزه الجزء ده كده يبقى عالي معايا، فمش عشان خاطر ما يطلعش عدد الاعمده قليل هزود عمود. فهشتغل 17 عمود وبعد كده بقى اشتغل في الغرزه. فانا كده اشتغلت 1 2 3 4 5 على نفس العمود. كده هتشتغلي العمود كده
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. يبقى أنا كده على ال16 عمود اشتغلت 17 عمود. انت برضو ممكن تزودي عمود كده زي ما أنا زودت، وممكن برضو تزودي عمودين لو انت رجلك مليانة. في ساعات مقاس 37 بس بتبقى الرجل مليانة، فممكن تزودي كمان عمود. هنا بقى هنبدأ في الغرزة. فالغرزة هنا هتبقى 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهتاخدي لفة على الإبرة وتعدي 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6، وعلى العمود السابع يبقى سيبنا 6 أعمدة، وعلى السابع هتشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلة، وعلى نفس العمود بتشتغلي عمودين. يبقى كده اشتغلنا صدفة من عمودين سلسلة عمودين. بعدها بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 سلاسل، تمام. وبتسيبي 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6، وعلى السابع هتبدأي تشتغلي أول عمود من عدد الأعمدة اللي انت اشتغلتيها. فلو انت هنا زودتي عمود على العمود هتزودي هنا عمود، زودتي مرتين هتزودي مرتين. فأنا كده هشتغل عمود 2 3 4 5 6 7 8 9، وعلى ال9 ده هزود عمود، فكده هيبقوا 10 11 12 13 14 15 16 17. يبقى انت دايما هيبقى عندك عدد الأعمدة اللي بعد ارتفاع السلسلتين، تمام، اللي هم هيبقوا قبل الغرزة نفس عدد الأعمدة اللي بعد الغرزة. لما بنيجي بقى نوصل لآخر السطر بنقفل على العمود، بتدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. بعد كده بقى بتسحبي الخيط، تمام، تسحبي كده قيمة ما هتعدي الخيط. أنا هنا عاملة كورة صغيرة عشان أعديه بسهولة في التصوير. انت بقى هيبقى عندك شلة فهتعديها بنفس الطريقة كده، تنزلي اللفة كده لتحت، فكده ضمنتي ان الخيط ده مش هيفك معاكي. وزي ما انت شايفة كده خط ايه فوق بعضه، مش هيبقى فيه فرق لون ما بين اللون الأبيض واللون اللي تحته. بعد كده بقى بنرجع تاني نشتغل باللون اللي كنا شغالين بيه تحت، وده هيبقى السطر التاني من الغرزة. فلما بتيجي بقى تسحبي الخيط بتدخلي تحت المنزلقة وبتجيبي اللون اللي خلصتيه على الجنب كده، وتاخدي تسحبي الخيط كده وتشتغلي سلسلتين الارتفاع اللي هم هيبقوا فوق بعض، وتبدأي تشتغلي من على أول عمود على كل عمود عمود. فهيبقى عندك عدد الأعمدة اللي اشتغلتيه في السطر اللي تحت، تمام. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلاسل. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وصلنا للسلاسل، تمام. هنا بقى هنشتغل السطر التاني من الغرزة، هيبقى عبارة عن ان احنا هندخل جوه السلاسل نشتغل 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. يبقى جوه السلاسل اشتغلنا 6 أعمدة. هتدخلي جوه السلسلة اللي ما بين العمودين والعمودين اللي بعدهم، تشتغلي نفس الصدفة، عمودين 1 2 وسلسلة عمودين 1 2. تدخلي تاني جوه السلاسل بقى اللي بعد الصدفة تشتغلي 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6.
يبقى هنا السطر التاني من الغرزة عبارة عن 6 أعمدة، صادفة 6 أعمدة. بنشتغلهم بالطريقة اللي شفتيها. ترجعي بقى تشتغلي الأعمدة اللي هتبقى عندك في آخر السطر. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لآخر عمود. آخر السطر بعد ما اشتغلتي العمود بتدخلي كده وتشتغلي منزلقة على أول عمود، تمام، وترفعي اللفة وبتعدي الخيط بنفس الطريقة اللي احنا بنعديها بيها. بعد ما عديتي الخيط تمام بتنزلي بقى الخيط لتحت كده وبتثبتيه كويس. والطريقة دي حلوة جدا زي ما انت شايفة كده في تغيير اللون، فممكن تعتمديها في أي حاجة هتغيري فيها اللون. هتجيبي بقى اللون اللي احنا غيرناه ده وتشتغلي بقى باللون الفاتح. فبنكرر السطرين، تمام. هتدخلي بمنزلقة، هتدخلي تحت المنزلقة تسحبي الخيط تحت المنزلقة اهو، تسحبي الخيط اللي احنا هنشتغل بيه السطر ده اللي هو اللون الفاتح. هترتفعي السلسلتين اللي مش بنعتبرهم عمود، وتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود. هتشتغلي على كل عمود عمود. آخر عمود هتشتغليه على العمود اللي هو كان عندنا رقم 17، تمام، العمود ده أو العمود الأخير عندك في الأعمدة هتشتغلي عليه عمود ونيجي نكمل. أنا كده اشتغلت على كل عمود عمود لحد آخر عمود، تمام. يعني عندنا كده وراه على طول أول عمود من الست. ده كده السطر الأول من الغرزة. بعد ما بتشتغلي عدد الأعمدة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي جوه تعدي كده من فوق الأعمدة وتدخلي جوه سلسلة الصدفة تشتغلي الصدفة. هتشتغلي عمودين وسلسلة عمودين. بعد الصدفة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتبدأي تشتغلي من على أول عمود عندك. يعني هتسيبي ال6 أعمدة وعلى أول عمود هتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود، تمام. يبقى احنا عندنا السطر الأول من الغرزة اللي هو عبارة عن الأعمدة وبعدين 5 سلاسل صدفة 5 سلاسل، وبعدين بنشتغل الأعمدة لحد الآخر وبتغيري بقى اللون بنفس الطريقة اللي احنا غيرناها، وتشتغلي السطر التاني من الغرزة تشتغلي كده عدد الأعمدة لحد العمود الأخير، تمام. بعد ما اشتغلتي عدد الأعمدة بتاع السطر التاني من الغرزة، تمام، هنا هنشتغل السطر التاني من الغرزة. هيبقى زي السطر اللي تحت كده اللي هو جوه السلاسل. بتشتغلي 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6، وبتدخلي جوه سلسلة الصدفة تشتغلي الصدفة عمودين وسلسلة عمودين، وبتشتغلي 6 أعمدة جوه ال5 سلاسل اللي بعد الصدفة. 1 2 3 4 5 6. تمام. ده كده بيبقى شكل الغرزة عندك. بعد كده بقى بتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لآخر السطر، وبعدين بتغيري اللون وتكرري. ده كده بيبقى الشكل عندك، تمام. احنا هنا عندنا الغرزة تكرار لسطرين، 1 2، فأنا هكررها 4 مرات. يعني هشتغل 8 سطور. ال8 سطور دول هيوصلوا للجزء ده كده في القدم. زي ما انت شايفة كده وصلنا لحد الجزء ده عند بداية ما الرجل بتعلى. اشتغلت سطر كده، ده كده سطر من الغرزة. نقول سطرنا 1 2 3 4 5 6 7 8، يعني كررت الغرزة 4 مرات. طب نفترض ان انت الخيط عندك رفيع فممكن تكرريها 5 مرات، تمام، مش اكتر من كده. طيب لو انت شغالة بقى المقاس اصغر فممكن تكرريها 3 بس. فانا دلوقتي هكررها لحد ما تتكرر معايا 4 مرات، يعني هشتغل 8 سطور وارجع لك. أنا كده كررت الغرزة 4 مرات، 1 2 3 4، يعني عندي من الغرزة 8 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8. انتي ممكن تشتغلي أكتر أو أقل حسب ما توصلي للمكان اللي عند القدم، تمام. احنا هنا لما اشتغلنا السطر الأخير طبعا احنا بنقفل بطريقة بتخلي الخيط ما يكرش معانا، فبتقصي الخيط اللي هو باللون الفاتح وبتثبتيه تحت نفس اللون بتاعه، تمام. وهنا برضو خلاص وصلنا لاخر السطر، فبتسحبي الخيط كده
تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وبتقصيه، والخيط ده هناخده معانا تحت الشغل واحنا بنشتغل. كده احنا خلصنا الجزء الأول من السليبر. تمام، هنشتغل دلوقتي في الجزء التاني اللي هو هيبدأ معانا من عند الجنب كده. تمام، وهنشتغل لحد ما نوصل للجنب التاني، فهيبقى السطور رايح جاي، وهيبقى هو ده أدام الرجل من تحت زائد الجنبين. احنا هنركب عقدة البداية فين؟ هنركبها على 6 عمود، على 5 عمود، 1 2 3 4 5. هتجيبي اللون كده اللي انت شغالة بيه الغامق وتعملي فيه عقدة البداية، وهتركبيها زي ما انت شفتي كده على 5 عمود، 1 2 3 4 5 اللي هو تاني عمود من هنا. هترتفعي سلسلتين، السلسلتين دول مش بنعتبرهم عمود. على نفس العمود هتشتغلي عمود، على العمود اللي بعده بتشتغلي عمود، واحنا عندنا السطور اللي رايح جاي دي كلها عبارة عن عمود على كل عمود عمود. احنا واخدين معانا الخيط تحت الشغل عشان نقفله بالمرة، فهتشتغلي كده على كل عمود عمود. هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لقفلة السطر، يعني قبل السلسلتين، على العمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وصلنا للعمود اللي قبل السلسلتين، هنا بندخل تحت المنزلقة ونشتغل عمود. يبقى احنا كده هيزيد معانا عمود اللي هو اشتغلناه تحت المنزلقة عشان ما يبقاش فيه فراغ ما بين العمود الأخير والعمود الأول اللي هو بعد السلسلتين. بعد كده بقى بتاخدي معاكي الخيط ده تحت الشغل وبتبدأي تشتغلي من على أول عمود بعد السلسلتين، على كل عمود بتشتغلي عمود، تشتغلي كده على كل عمود عمود. تمام، لحد ما توصلي لتاني عمود من الجنب ده. احنا عندنا هنا 6 أعمدة، هتشتغلي على أول عمود منهم عمود وعلى التاني عمود، وده هيبقى آخر عمود في الجزء ده. أنا كده اشتغلت لحد ما وصلت لحد تاني عمود من 6. تمام، فكده بدأنا السطر بإن احنا بنشتغل ارتفاع سلسلتين وركبناها على العمود الخامس، وبدأنا نشتغل من على العمود الخامس على كل عمود عمود. وصلنا للعمود التاني من 6 اشتغلنا عليه آخر عمود في السطر، فكده عندي ارتفاع سلسلتين زائد 39 عمود بلفة. انت عدد الأعمدة هيطلع عندك حسب ما زودتي تحت، وكمان حسب ما زودتي لما اشتغلتي السطر اللي هو الخامس. تمام، دلوقتي بقى هنكرر نفس السطر. لو انت هنا برضو حسيتي مثلا الخيط رفيع معاكي وعايزه تزودي في السطر الجاي اعمده، مثلا عمودين او 3 عشان يبقى الجزء ده مليان معاكي، فممكن تزودي. هترتفعي بقى السلسلتين، والسلسلتين دول مش بيتحسبوا معانا عمود، فطالما مش بيتحسبوا معانا عمود يبقى بنبدأ السطر من على أول عمود نشتغل عليه عمود، وبتكرري كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد العمود الأخير، تدخلي عليه كده وتشتغلي عمود. يعني مش بنشتغل على تاني سلسلة، يبقى بداية السطر ارتفاع سلسلتين وبتشتغلي على أول عمود عمود، وتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود، وآخره بتشتغلي على آخر عمود وبتسيبي ارتفاع السلسلتين. هتكرري كده لحد ما توصلي لقبل طول القدم بحوالي 3 سطور. تمام، عشان هنيجي نعمل تناقص عشان ما يبقاش فيه جزء السليبر من ورا. فانا هنا اشتغلت الجزء ده كله من اول عمود لحد من اول سطر لحد اخره، اشتغلت 13 سطر. اشتغلت في الاول 10 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وبقى فاضل عندي قيمة ال3 سطور بتوع القدم اللي هما 1 2 3 اللي هما هنعمل عليهم التناقص. فانت بقى ممكن تشتغلي 10 سطور او اكتر او اقل، ده حسب سمك الخيط وحسب المقاس. هتشتغلي كده، اهم حاجة تسيبي قيمة ال3 سطور. تمام، تشوفي كده طول القدم فاضل له قد ايه، 3 سطور دول كام سنتي، وتطرحيهم من طول القدم من اوله لاخره كده. تمام، وبعد كده بقى بنيجي نعمل التناقص. انا كده اشتغلت 10 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وكده فاضل لي قيمة ال3 سطور دول واوصل لطول القدم، فسبت ال3 سطور اللي هعمل عليهم التناقص. انت برضه بتشتغلي بنفس الطريقة كده، هيطلع عندك عدد السطور اكتر او اقل. اهم حاجة تبقي سايبة قيمة ال3 سطور دول اللي هم هيوصلوا بعد ما نشتغلهم لطول القدم. احنا هنا هنعمل التناقص على ال6 أعمدة اللي في النص. تمام، هنعمل عليهم تناقص عشان ميبقاش عندنا بوظ في السليبر. فانت اول حاجة هتتني الشغل كده. تمام، وهتحددي النص بتاعه بالظبط وتحطي عليه الماركر، وهنشتغل عدد من الأعمدة لحد ما نوصل
لحد اخر عمود هيبقى هنشتغله، هيبقى باقي عنده بعده 3 اعمدة، 1 2 3، وبعدين نوصل لعلامة 1 2 3، وهتبقى عندنا العلامة على العمود الرابع، ونعمل بقى تناقص على العمود اللي عليه العلامة وعلى العمودين اللي بعده، فكده هنعمل تناقص على ال6 أعمدة. فأنا هنا عندي عدد الأعمدة 39 عمود، هرتفع السلسلتين واشتغل 16 عمود، اعمل تناقص على 6 وفي الاخر اشتغل 17 عمود. انتي برضو هتحددي في النص كده وتشوفي بقى عدد الأعمدة اللي هتشتغليه قبل التناقص واللي هتشتغليه بعد التناقص. فدلوقتي هرتفع سلسلتين والف الشغل وابدأ اشتغل على كل عمود عمود لحد ما يبقى عندي 17 عمود. اول عمود هشتغله على العمود اللي تحت على طول اللي هو الاول، كده 2 3، وبتشتغلي كده عدد الأعمدة لحد ما توصلي عندك العلامة اهو، هتسيبي قبلها 3 أعمدة، 1 2 3، فهيبقى آخر عمود هتشتغليه وبعده 3 أعمدة وبعدهم العلامة. تمام، يعني العلامة هتبقى على ربع عمود. أنا كده ارتفعت سلسلتين واشتغلت 16 عمود، وبكده فاضل لي 3 أعمدة، 1 2 3 وبعدهم العلامة. انت عدد الأعمدة عندك حسب ما انت شغالة عدد الأعمدة اللي تحت. هنا بقى هنعمل تناقص على 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6، هنشتغل عليهم بدل العمود غرز حشو. تمام، فهتشيلي بقى العلامة، انت هنا ممكن تعلمي الفتلة عادي لو ما عندكيش ماركر، وتشتغلي 6 غرز حشو على كل عمود غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6. بعد ال6 غرز حشو 1 2 3 4 5 6 بتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود. أهم حاجة تكوني مظبطة كده إن ال6 غرز حشو دول يبقوا في النص بالظبط. تمام زي ما انت شايفة اهو. هتشتغلي لحد آخر السطر على كل عمود عمود لحد آخر عمود. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ده كده أول سطر في التناقص، هنشتغل تاني سطر، فهترتفعي السلسلتين وتلفي الشغل وتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود، أول عمود منهم على أول عمود، وبتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل غرزة الحشو، هتشتغلي عليه عمود ونيجي نشتغل التناقص. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وصلنا كده لأول غرزة حشو. احنا هنا هننقص، فهنشتغل على كل غرزة حشو غرزة حشو. تمام، لحد عندنا غرزتين حشو، هناخد من كل غرزة لفة ونسيب لفة على الإبرة، فبكده هنجمع الغرزتين في غرزة واحدة. هتدخلي كده على أول غرزة حشو تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، وعلى التانية تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده جمعناهم وبقوا غرزة حشو واحدة، يعني نقصنا. على الاتنين اللي بعدهم بتشتغلي بنفس الطريقة، تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة وتدخلي على غرزة الحشو اللي بعدها وتسيبي اللفة على الإبرة، فكده عندنا لفات بتاعت غرزتين الحشو. اللفة الأساسية ناخد ال3 لفات مع بعض بسحبة واحدة، فاضل عندنا غرزتين حشو. هتدخلي كده وتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة وتدخلي تاني وتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، عندنا 3 لفات هتاخدي ال3 مع بعض، فكده بعد ما كانوا 6 غرز حشو بقوا 3 بس. هتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود، وأول عمود بتبقي منزلة ايدك لتحت كده شوية عشان ايه يبقى في سوى يعني ميبقاش عالي عنه. هتبدأي بقى تشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لآخر عمود تشتغلي عليه عمود، وده كده هيبقى السطر التاني من التناقص. السطر التالت هترتفعي السلسلتين وتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل غرزة الحشو. كده احنا اشتغلنا وكملنا السطر التاني من التناقص واشتغلنا بداية السطر التالت من التناقص، وصلنا كده للعمود اللي قبل غرزة الحشو. هنجمع هنا التلات غرز حشو 1 2 3، هنجمعهم مع بعض في غرزة واحدة. فهتدخلي على أول غرزة حشو تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، على التانية تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، وعلى التالتة تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة. هتاخدي بعد كده اللفات ال4 كلهم مع بعض بسحبة واحدة وتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود. فهتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد آخر السطر، وده هيبقى آخر سطر معانا في السليبة. تمام، هتشتغلي كده لحد آخر عمود. بعد ما وصلتي لاخر السطر اشتغلتي على اخر عمود عمود، ده كده الشكل عندك. تمام، وده اللي بيخلي مفيش جزء للسليبر من عند الكعب.
ودلوقتي بقى هنقفل السليبر، تمام. فلما هتقفليه هتخلي وش الشغل قدامك اهو، وبتروحي جايه ماسكه كده من هنا تانية على 2، تجيبي بداية السطر قدام نهايته بالظبط. ده كده بيبقى الشكل عندك، ده كده وش الشغل. احنا دلوقتي هنقفل كده وبعدين نعدل الشغل فيبقى التقفيل من جوه، يبقى انت هتقفلي بالشكل ده كده، تمام. هتدخلي كده على اول عمود وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفه اللي على الابره وبعدين تقفلي عليه وتلفي الشغل كده. وهنبدا نقفل. بنقفل ازاي؟ بان احنا بندخل الابره على اول عمود، تمام، وعلى اول عمود من الجنب التاني، يعني بيبقى الاعمده قدام بعض بالظبط كده. فبتدخلي كده على اول عمود وتدخلي الابره على اول عمود في الجنب التاني، تسحبي الخيط. وانا هنا هقفل بغرزه الحشو، انت ممكن تقفلي بحشو او منزلقه. لو الخيط معاكي اسمك من كده فبتقفلي بمنزلقه. هتدخلي على تاني عمود، تدخلي الابره كده على تاني عمود وعلى تاني عمود قدامه بالظبط اهو، تسحبي الخيط وتشتغلي غرزه حشو، تدخلي على العمود اللي بعده وعلى العمود اللي قدامه بالظبط، تمام. تاخدي بالك كده ان لازم يبقى قدامه بالظبط عشان ما يطلعش الشغل معاكي بقى في الاخر تلاقيه معوج. وبتكرري كده بقى بنفس الطريقه، بتدخلي بالابره على العمودين، العمود ده والعمود اللي قدامه من الجنب التاني، وتشتغلي غرزه حشو او منزلقه. فلما بنقفل بيبقى ده كده شكل التقفيل، تمام. لما بنعدل الشغل هتكرري كده لحد ما توصلي لحد الاخر وحاجه اكمل معاكي. بعد ما قفلتي لحد ما اشتغلتي لاخر غرزه حشو، في الاخر خالص بتدخلي كده وتسحبي الخيط، تمام، وتعديه من على اللفه اللي على الابره بمنزلقه. وبعد كده تاخدي لفه على الابره وتسحبي الخيط وبتسيبي حته خيط صغيره كده عشان تقفلي بيها، وبعد كده بتقصي. بعد ما قصيتي الخيط بتثبتي اللفه كده وبإبرة التقفيل بتقفليه تحت غرز الحشو كويس وبتقصي الخيط، وبعد كده بقى بتعدلي الشغل. فده كده بيبقى عندك الكعب من عند الرجل اهو في دوران كده، ده اللي مش بيخلي فيه بوز، تمام. وده كده شكل السليم. دلوقتي هنشتغل السطر الاخير اللي هو هيبقى حوالين الرقبه كده، هنشتغله بالغرزه اللي هتشوفيها. هنشتغل بقى السطر الاخير بالغرزه الجميله دي، بتديله شكل حلو. احنا اخر السطر هنشتغله باللون الفاتح، تمام. فانت هنا هتدخلي كده عندك مطرح ما قفلنا، هتدخلي على السطر اللي قبله اللي هو اخر سطر في الجزء ده، وتسحبي عقدة البداية وتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتدخلي جوه اول سلسلة، احنا عندنا اول سلسلة دي بنعتبرها غرزة حشو، تدخلي جواها كده وتشتغلي غرزة حشو. اما الخيط ده بتقفليه بعد ما بنخلص السطر تحت الغرز كده بتقفليه عشان يبقى ده متقفل تحت نفس اللون. احنا هنا عندنا اهو بعد التقفيل السطر بقى الاول اهو، هتدخلي كده وتشتغلي جواه غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتعدي كده بالشكل ده كده، تدخلي ورا غرزة الحشو وتشتغلي غرزة حشو. هو ده اللي بيتكرر معاكي على كل سطر. احنا هنا عندنا مثلا ارتفاع السلسلتين، بتدخلي كده تحت ارتفاع السلسلتين وتشتغلي غرزة حشو وبعدها 3 سلاسل، وتعدي كده زي ما انت شايفة كده من ورا غرزة الحشو وتشتغلي غرزة حشو. تروحي على السطر اللي بعده اللي هو هيبقى ارتفاع عمود، تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل، وتعدي كده بنفس الطريقة تشتغلي غرزة الحشو. هتكرري كده لحد ما توصلي لاخر سطر في الجزء ده، بتشتغلي تحت العمود غرزة حشو وبعدها 3 سلاسل وغرزة حشو بنفس الطريقة كده. بعد ما اشتغلتي ده كده بيبقى الشكل عندك واشتغلتي خلاص على اخر سطر، تمام. هتدخلي على اول عمود اللي هو اول عمود اللي هو يعتبر كان عندنا التالت من الستة، هتشتغلي عليه غرزة حشو و3 سلاسل كده. احنا بقينا في وش الشغلة، تمام. وتشتغلي غرزة الحشو يعني نفس الغرزة بس هنا بقى هنشتغلها على الأعمدة. هتسيبي ال3 أعمدة دول وتدخلي كده ما بين العمود وما بين الصدفة، تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل وغرزة حشو، تدخلي جوه السلسلة بتاعت الصدفة، تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو.
بعد كده بتدخلي ما بين العمود التاني من الصدفة وأول عمود تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل وغرزة حشو بنفس الطريقة كده. بعد كده بتسيبي ال3 أعمدة وتروحي على آخر عمود عندك اهو وتشتغلي بنفس الطريقة غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. ووصلنا كده للسطر الأول في الجزء ده تمام. في الجنب التاني يعني هتشتغلي تحت السلسلتين، تحت ارتفاع سلسلتين غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. وبتكرري بقى تحت كل سطر كده بتشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. وهنا زي ما انت شايفة ده كده الجزء اللي قدام معانا. لو انت هنا عايزة تقللي المسافة فيزيد عدد الغرز دي قدام ممكن تقللي، بدل ما هنا تسيبي تشتغلي مثلا غرزة الحشو هنا وبعدين تسيبي عمودين تمام وتشتغلي على ده وتسيبي عمود وتشتغلي هنا، فهيزيد معاكي واحدة من الجنب ده وواحدة من الجنب ده تمام. هنا بقى هتكرري لحد ما توصلي لاخر السطر وهنيجي نقفل السطر مع بعض. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر احنا كده اشتغلنا تحت اخر سطر. هتدخلي جوه السلسلة اللي احنا كنا اشتغلناها وقلنا دي تعتبر غرزة حشو، تسحبي الخيط كده وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة، وبعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وبتقصيه وبتسيبي حتة خيط كده عشان نقفل بيها. هتنزلي اللفة عشان تبقى في سوى السطر تمام. وهنا بقى الخيط اللي احنا كنا بدأنا بيه والخيط اللي احنا نهينا بيه دول بتقفليهم تحت الغرز كده تحت نفس اللون تمام. هتقفلي كويس ونرجع نشوف الشكل هيبان. ده كده بيبقى الشكل عندك زي ما انت شايفة شكله حلو جدا. وده كده كنت شغاله باللون الغامق فعطي شكل جميل برضه. انا كده خلصت معاكي فيديو السليبر. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.